سورة الحجرات، السورة 49 بما بدأت: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. نعم. هذا مطلع السورة. صحيح. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. ما معنى لا تقدموا؟ يعني لا تقطعوا أمرا وتجزموا به وتجترئوا عليه قبل أن يحكم الله تعالى فيه. هذا معنى تقدموا. لا تقدموا، ما تذكرون حكم أو شيء أو كذا، تجترئون على إصدار حكم قبل أن سبحانه وتعالى يذكر كيف أنت تحكم. صحيح. هذا معناه لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، أنت لا تجترئوا ولا تقطعوا أمرا إلا بعد أن يحكم الله فيه. مو كذا؟ صحيح. قل أتعلمون الله بدينكم؟ الله في الآخر، في آخر السورة كأن الحكم قبل حكم الله. كان ما يعلم الله، تتعلم الله. سلم يا رب. شديد. صدر حكم وكذا. قوي. قل أتعلمون الله بدينكم؟ لا كلا. إذا لا تقدم. سبحان الله العظيم. والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. إن الله سميع عليم والله بكل شيء عليم. مو فقط هذا، ختمها إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. السمع والبصر وكل شيء. والعلم يعني. والعلم مرتبطة جدا جدا. السورة 50 ما شاء الله. نعم. سورة قاف. نعم. الله. 50 سورة متتابعة، تناسب وتناغم البدايات والنهايات. بما بدأت قاف والقرآن المجيد. نعم. مو هكذا؟ صحيح. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد، هاي آخر. يا سلام. صحيح. قاف والقرآن المجيد. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. في البداية ماذا قال؟ أيوة. قال يعني يقول عنهم: فإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. مو في بداية السورة؟ فإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. يوم شو ربنا يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. يا سلام. يقول رجع بعيد. ويوم تشقق الأرض عنهم سراعا معناها البعث. البعث طبعا. البعث. يوم يسمعون، هي الآية يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. كيف ماذا قالوا؟ ذلك حشر علينا. هم قالوا ذلك رجع بعيد وذلك حشر علينا يسير. عندهم بعيد لكن عند الله يسير. سبحان الله. سيحدث. مرتبطة كل الارتباط. وكأنها تكذبهم فيما ذهبوا إليه من مزاعم وأفكار. طبعا. نعم. في البداية ماذا قال؟ أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها والأرض مددناها. ايش قال في الأخير؟ ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغو. فلم ينظروا إلى السماء، هذه الأرض خلقناها 6 أيام ما مسنا. نعم صحيح. ارتباط دقيق وثيق. نعم. ارتباط وثيق. السورة 51. أحسنت. الذاريات. أقسم بالذاريات قال إنما توعدون لصادق. نعم. هذا القسم على جواب القسم. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. ماذا قال في الأخير؟ فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. طب كيف نستبين العلاقة هذه سيدي؟ إنما توعدون لصادق. في الآخرة. طبعا. إما جنة أو نار. نعم. وهذا هو كان يوعد. نعم. وإن الدين عن الحساب لواقع. الدين هنا عن الحساب. نعم. دين الحساب لواقع.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. هذا إنما توعدون لصادق، فيومهم من يومهم الذي يوعدون. إنما توعدون لصادق، فويل من يومهم الذي يوعدون. نعم صح. إضافة وشرح وتفسير جيد.